السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ جمعه مباركه. ايوا اليوم اختي طيبت شوية الكسكسو، انا غنشاركو معاكم. ها هي الطنجره هنايا عندي، راه داك الكسكسو تقريبا راه طاب. ها هي هنايا فيه اللحم وخيزو واللفت، ها هي البلول ديالها. ايوا هنا دايرة داكشي ديال القرعة الحمراء والقرعه الخضراء وبطاطا حلوة و les choux، فلفله حارة، دايرهم بوحدهم. انا ما كنخلطهمش باش ما يتحلوش، باش مين نبغي نسكي نلقى داكشي زعما ناضي بلا ما يتحل هانتوما شوفوا المريقه كي دايرة ملبيه. المريقه راه ما دايرة فيها لا اللحم لا والو، هادي راه غير بصيله ومطيشه والعطريه وزويته وشوية السمن، وطلقت فيها الخضرة وزعفران، زعما الخرقوم. صافي، هنا عندي سكسو، ها هو سكسو ديال الزرع، ها هو تفور تقريبا طاب ها هو. وهنا عندي بصيله معسله، ها هي معسله البصيله، عسلتها. كنظن بلي كتعجبك القهوة قاصحه. لا، عندي بحال بحال. حنا.